والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، رياضة أصول الفقه عرفنا بفضل الله تبارك وتعالى أقسام الحكم التكليفي، وتكلمنا عن كل قسم منها. الآن نتكلم عن أقسام الحكم الوضعي. الحكم الوضعي طبعا نحن بفضل الله عز وجل قد مر معنا معنى الحكم الوضعي. عرفنا أنه ما وضعه الشارع من أسباب وشروط وموانع تعرف عند وجودها أحكام الشرع من إثبات أو نفي. إذن الحكم الوضعي يتكلم عن أسباب شروط موانع. إذا يتكلم عن السبب والشرط والمانع، ولما قلنا إثبات يعني صحيح أو نفي يعني فاسد. وكذلك أيضا الرخصة والعزيمة. العزيمة مثبتة والرخصة منفية، يعني الله سبحانه وتعالى أثبت حكما ورخص في آخر. فبالتالي إذن هذه أحكام وضعية، معناها وضع الشارع علامات تدل عليها، ما وضع الشارع من أسباب وشروط وموانع تعرف عند وجود هذه الأسباب أو هذه الشروط أو هذه الموانع أحكام الشرع من إثبات أو نفي. يعني هل هذا صحيح أو ليس بصحيح؟ هل هذا مرخص فيه أو ليس مرخص فيه؟ طيب، إذن السبب هذا حكم وضعه الشارع. إذا وجد السبب خاطب الإنسان. يعني مثلا الآن إذا دخل وقت الصلاة وجب علينا أن نصلي. ما هو سبب وجوب الصلاة الآن؟ هو دخول الوقت. فالإسلام أعطانا علامة: إذا زالت الشمس وجب عليكم الظهر، إذا غربت الشمس وجب عليكم المغرب، إذا طلع الفجر وجب الفجر. فنحن لهذه العلامات وضعها الشارع من أجل أن إذا جاءت عرفنا أن الشرع أثبت علينا في ذمتنا أمور كما قلنا صلاة. كذلك مثلا الشرع أوجب الزكاة، لكن أوجب الزكاة لأسباب موجودة. الإنسان كان يملك النصاب وحال عليه الحول قل لا يجب عليه الزكاة. ليس كل إنسان في الدنيا يجب عليه يزكي. هل يعني كل الفقير يجب عليه يزكي؟ لا. حتى زكاة الفطر اللي هي زكاة البدن إذا كان لا يملك فإنه لا يزكي. قلنا في زكاة الفطر أن الإنسان إنما يجب عليه أن يزكي إذا كان يملك فائضا، إذا كان يملك فائض عن قوتي وقوت عياله في ليلة العيد ويومه، في هذه الحالة نقول له يزكي. طيب، ما هو السبب الآن؟ السبب في اللغة ما توصل به إلى غيره. السبب في اللغة ما توصل به إلى غيره. الحبل يسمى سبب. الحبل يسمى سبب لأنه به نقل من نقطة إلى أخرى. واصطلاحا ما يلزم من وجوده الوجود ومن عدمه العدم لذاته. طبعا لما يكون وجود عدم يعني يصبح التعريف بالنسبة للسامع غير واضح، ويصبح الذي يحفظ لطالب العلم صعب. لكن عندما تفهمون سيسهل عليكم التعريف وحفظه بسهولة، خصوصا عندما تستحضر المثال: ما يلزم من وجوده الوجود ومن عدم العدم لذاته. الآن مثال زوال الشمس سبب في وجود صلاة الظهر. يلزم من وجود زوال الشمس وجود ماذا؟ وجود صلاة الظهر. يجب أن نوجد صلاة الظهر لأنها أصبحت واجبة. وإذا لم تزل الشمس فلا تجب الظهر. واضح؟ لما يلزم من وجوده الوجود ومن عدمه العدم.
لذاته. فإذا يعني حتى ما يكون الأسباب أخرى، إذا قلنا لذاته. لماذا مثلا؟ يعني إنسان استيقظ من النوم وقام متى بعد صلاة العشاء ولم يصلي الظهر، نقول يجب أن تصلي الظهر الآن. طيب ما في زوال الآن، نقول يجب أن تصلي. لماذا؟ لأن وجبت عليك مسبقا من نوم عفاد النساء فليصليها. فالآن الوجوب هنا لسبب آخر وليس هذا. انتهينا أنه إذا زاد الشمس يجب عليه الظهر، ولذلك نحن كنا نخاطبه بهذا أنه وجب عليك الظهر يجب أن تصلي، ولكنه كان هناك مانع يمنع من استقبال الخطاب وعمله، وهو أنه نائم أو زال عقله. فإذا أخاف في هذه الحالة خاطبنا بهذا. نحن تكلمنا في الفقه طبعا عن زوال العقل، إن كان بنوم فلا إشكال يخاطب بالصلاة. أما إذا زال العقل بجنون مثلا من قبل دخول الوقت إلى آخر دخول الوقت، فإنه في هذه الحالة يخاطب بالصلاة أصلا، لأنه ما كان من أهل الخطاب أصلا. نرجع إلى مسألتنا: ما يلزم من وجوده الوجود ومن عدم العدم لذاته. فهمنا أنه يلزم من وجود الزوال وجود الصلاة، وجود حكم الصلاة هو وجود الظهر، ومن عدم الزوال عدم وجود الظهر. واضح؟ إذا لو فهمتم المثال سهل عليكم الحفظ. كذلك ملك النصاب، هذا أيضا سبب في وجوب الزكاة. طيب الآن يعني تنبهوا لأمر مهم جدا هنا، وهو أن الله جل وعلا ما يأمرني بإيجاد هذه الأسباب. هل أنا الآن مأمور أن أزيل الشمس من أجل أن تجب علي الظهر؟ أبدا، ما يجب علي ذلك. أنا أنتظر حتى تزول الشمس، فإن زالت في هذه الحالة أصلي. واضح؟ طيب هل يجب علي أن أعمل حتى أجمع النصاب من أجل أن تجب علي الزكاة؟ لا، ما يجب علي هذا الأمر. فبالتالي إذن لا يجب علي أن أوجد هذا السبب، الله ما أوجبه، لكن إن وجد فأنا أخاطب بعد ذلك. كذلك من الأسباب مثلا الإرث، النسب والولاء، من الأسباب في الإرث. هل يجب أن نوجد النسب من أجل النرث؟ لا. كيف هل يوجد؟ هل خلقني الله عليه، خلقني الله أن ابن فلان، هذا قدره الله عليه، فلا أستطيع مثلا أن أنسب نفسي إلى فلان الغني من الناس حتى أرث منه ويخاطبني الله بهذا، ولا يمكن هذا. إذن نقول هنا ما يلزم من وجوده الوجود ومن عدم العدم لذاته. إذن وجود الصلاة كما قلنا لزمت بدخول الوقت، فمتى ما دخل الوقت وجبت الصلاة. وقد يوجد هناك مانع يمنع، فبالتالي ما يجب، ولذلك قلنا من عدم العدم لذاته. لكن قد يوجد أشياء أخرى قد تمنع من الأمر، كان يكون إنسان زالت عليه الشمس ولكنه مجنون، فهنا لا يخاطب لسبب آخر وهو وجود الجنون به، فليس من أهل الخطاب. وإلا قد وجبت الصلاة فلا تظهر على كل من كان من أهل الخطاب. السؤال على هذا المبحث: عرف السبب لغة واصطلاحا واذكري مثالا له. عرف السبب لغة واصطلاحا واذكري مثالا له.
فالساب لغة قلنا في المذكر عندكم ما توصل به إلى غيره. واصطلاحا ما يلزم من وجوده الوجود ومن عدمه العدم لذاته. طبعا انتبهوا لأن سيأتي عندنا الشرط نفس الفاظ قريبة، ما يلزم من عدمه العدم ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم. إذا لاحظوا سيصبح عندك خلط بين السبب والشرط، فإذا تذكرت المثال سيصل عليك الحفظ. انتبهوا لهذا. وعند الامتحان للأسف الشديد الاختبارات للأسف مستوى بعض الطالبات منكم غريب جدا، ما كأنها درست ولا سمعت ولا درت ماذا يقال، وهذا من أغرب ما يكون حقيقة. طالب علم يحضر يسمع يفترض أنه يفهم، طيب فهم أو ما فهم؟ إن فهم الحمد لله، إن لم يفهم يسأل يستفسر من أجل أن يفهم. ما الفائدة من العلم إلا الفهم؟ طيب فهمت، لماذا أنا أحرص على الفهم؟ لأني أريد كما قلنا أرفع عن نفسي الجهل وأرفع عن غير الجهل، يعني أريد أن أكون داعية لله عز وجل. طيب كيف سأكون داعية لله عز وجل وأنا أصلا ما يفهم؟ أصلا كيف سأكون داعية لله وأنا أصلا ما أفهم؟ هذه مشكلة كبيرة فعلا. لا بد أن أفهم إذن حتى أدعو، لا بد أن أفهم حتى أدعو الله عز وجل، ولا بد أن أفهم حتى أستطيع يعني أن أعمل بشرع الله عز وجل. ولذلك إن كان الإنسان فهم فالحمد لله، ما فهم يسأل ويستفسر. طيب الآن بعد أن فهم ما المطلوب منه؟ أن يحفظ ما فهمه. يعني هل تعتقدوا أنتم أن مجرد الجلوس في الدرس أو سماع الدرس مرة كاف لحفظه؟ لو كان الأمر كذلك لكان كثير من العوام الآن، أو نقول بعض العوام، كانوا علماء، لأن بعض العوام حريص على سماع العلم. يعني بعض النساء كبيرات السن الآن الراديو المذياع عند رأسها تسمع إذاعة القرآن ليلا ونهارا، وبالتالي إذا تسمع سورة القرآن كثيرا. لو كان كل حضر إنسان كان يكفينا نجلس في التحرير مثلا ونسمع المدرس يقرأ القرآن وما شاء الله نحفظه مرة، ويتكلم في التجويد نحفظ مباشرة، وهكذا في كل علم. الأمر ليس كذلك، إنه لا بد من جد واجتهاد، وكلما عظم الشيء كلما كان الحصول عليه والحفاظ عليه أكثر تعبا. ولذلك لما كان العلم الشرعي له فضل وله مكانة ومنزلة عظيمة في الدنيا وفي الآخرة، أصبح الحصول عليه تعب وجد، يحتاج إلى جد واجتهاد. ننظر إلى أهل الطب مثلا، كيف يتعب الإنسان منهم من أجل الدراسة ليصبح طبيبا، لأنه عندما يصبح طبيب يعني يرتفع شأنه عند الناس. طيب هذا الإنسان الذي أصبح طبيبا إذا أراد التميز والتفوق فإنه يحتاج إلى متابعة البحوث ومتابعة القراءة في الطب، لأن البحوث كما تعلمون مستمرة، والأدوية يعني الاكتشافات للعلاج مستمر، والأدوية يعني الشركات تتنافس فيها، وربما يخرج دواء فيخرج دواء بعده أفضل منه، وهكذا عندما يكون قريب من هذه البحوث وقريب من هذه المؤتمرات سيكون مبدع في مجاله. ولكن عندما يكتفي فقط بشهادته التي أخذها ويجلس في عيادته وينشغل بأشياء أخرى سيكون يعني طبيب عادي، ما يعرف أن الأشياء المفهومة المعروفة عند الناس، الأمراض المشتهرة التي تكثر عند الناس يعرفها، أما مع ذلك لا يحسن ولا يعير أخطاء تكثر بسبب جهله. فنقول إذا كان الناس من أجل الدنيا يجتهدون ويبذلون، فما بالكم بعلم نافع في الدنيا والآخرة. ولذلك من اجتهد في طلبه وفي حفظه وفهمه وتعليمه والعمل به فإنه يوفق في الدنيا والآخرة، ويكون هذا سبب لثبات هذا العلم عنده. بقدر ما تعطي العلم من وقتك وجهدك
يعطيك، لكن تريد علم بغير بذل ولا جهد ولا تعب، هذا لا ينفع. ولهذا نقول حتى لو نسي الإنسان عرضة للنسيان، لكن سيكون جوابه قريب. أما يكون السؤال في واد والجواب في واد آخر، فهذا دليل على أن هذا الإنسان ما فهم شيئا، وإنما للأسف الشديد جالس بجسمه وعقله في مكان آخر. ومصيبة حقيقة نحن في هذا الزمن مع الواتساب هذا وغيره من الوسائل التي أشغلت الناس، حتى من طلاب العلم للأسف الشديد بعضهم انشغلوا بهذه الوسائل فأصبحوا يعني أوقات طويلة قيل وقال، أوقات طويلة قيل وقال. كم نسبة الفائدة فيها بالنسبة لضياع الوقت؟ ضياع الوقت أكثر بكثير. كله كما قلنا قال وقيل. الإنسان منا يجتهد أن يقلل الجلوس مع الناس من أجل أن ينتفع من وقته، والآن جاءت هذه الوسائل لتفتح الناس باب النقاش والكلام الذي يضيع يعني الأوقات على الإنسان. والفوائد كما قلنا أقل بكثير من المفاسد الموجودة فيه، وأكثرها وهي ضياع الأوقات. نرجع إذن إلى موضوعنا. عرفنا السبب لغة واصطلاحا، قلنا ما يلزم من وجوده الوجود من عدم العدم لذاته. مثاله كزوال الشمس فإنه سبب في وجوب صلاة الظهر. طيب ننتقل بعد ذلك إلى الشرط. إذا نحن عرفنا أن الأسباب تعتبر أحكام وضعية وضعها الشارع لتكون علامات على الأحكام التي أرادها الشارع. طيب عندنا الشرط، يعني أنتم بالتأكيد أخذتم شروط الصلاة، هذا أقل تقدير، على أقل تقدير أخذتم شروط الصلاة. طيب إذن يعني مثلا لو قلنا اذكري شيء من شروط الصلاة، مثلا تذكرين مثلا استقبال القبلة، الطهارة، فهذه من شروط الصلاة كمثال. طيب يقول نحن نريد هذا من أي ذكرنا التعريف نذكر مثال فنستطيع أن نعرف التعريف بدقة. ما هو الشرط في اللغة؟ الشرط في اللغة واحد الشروط، يعني مفرد شروط، ومأخوذ من الشرط أيضا، وهو واحد الأشراط، والمراد بالعلامة. إذن الشرط يعني العلامة، لذلك نقول أشراط الساعة يعني معنى علامات الساعة، وواحد أشراط شرط. فبالتالي الشرط والشرط والشروط والأشراط معنى العلامة والعلامات، هذه معنى الشرط في اللغة. الشرط في اللغة إذن العلامة. وفي الاصطلاح ما يلزم من عدمه العدم، ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم لذاته. طيب دعونا نفهم هذا من خلال مثال. الطهارة أخذنا عنه شرط من شروط صحة الصلاة. طيب يقول ما يلزم من عدمه العدم. لو أن إنسان لم يتوضأ هل تصح صلاته؟ جواب لا. يلزم من عدم الطهارة عدم الصلاة. فهمتم؟ يلزم من عدم الطهارة عدم الصلاة. إذا ما يلزم من عدمه العدم، هذا واضح جدا. إذا عندما تذكر مثال سيصل عليه حفظ الشرط. الشرط قلنا مثل الطهارة لصحة الصلاة، لو أنا غير متوضئ صلاتي لا تصح. إذا ما يلزم من عدمه العدم، ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم لذاته. يعني أنا إذا الآن كنت متوضئ هل يلزم أن أصلي؟ لا تجب علي الصلاة الآن، فلا يلزم أني إذا توضأت أن أصلي، ما يلزم. فلا يلزم من وجودي وجود، لا يلزم من وجود الوضوء وجود الصلاة، ولا كذلك يلزم عدم الصلاة. يعني يمكن أتوضأ الآن مثلا وأصلي الضحى، ويمكن لا أصلي، لا يستطيع أحد أن يلزمني بالصلاة الآن. فإذا هنا ما يلزم من عدمه العدم، ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم لذاته، ليس بأمر آخر مثل كلمة لذاته في التعريف السابق. فالطهارة شرط إذن في صحة الصلاة.
فيلزم من عدم وجود الطهارة عدم وجود الصلاة الشرعية، ولا يلزم من وجود الطهارة وجود الصلاة، إذ قد يكون الإنسان مطهر ويمتنع من فعل الصلاة، يعني لا يريد أن يصلي. واضح؟ بالتالي هذا هو الشرط. شرط آخر مثلا ما هو؟ استقبال القبلة. طيب أنا الآن لو كنت مستقبل القبلة هل يلزم أن أصلي؟ ما يلزم. هل يلزم أن لا أصلي؟ ما يلزم. لكن إذا أردت أن أصلي يجب أن أستقبل القبلة. إذا ما يلزم من عدمه العدم، يعني يلزم من عدم استقبال القبلة عدم صحة الصلاة. طبعا في الأحوال لذاته كما قلنا، يعني إذا في أحوال أخرى يجوز كان يكون في صلاة الخوف ما في استقبال القبلة، لكن الصلاة موجودة وصحيحة، والسبب هو أن الشارع أنه يوجد مانع، والشارع يعني عذرني في ذلك، يوجد مانع من استقبال القبلة وهو الخوف. فما يلزم من عدمه العدم، ولا يلزم من وجوده وجود العدم. لا يلزم من استقبال القبلة أن أصلي، ولا يلزم من استقبال القبلة عدم الصلاة، لا هذا ولا هذا. مثال ثالث ستر العورة. يلزم من عدم ستر العورة عدم الصلاة، عدم صحة الصلاة، ولا يلزم من وجود من ستر العورة بالثياب يعني وجود الصلاة ولا عدم وجودها. يعني الآن نحن الحمد لله كلنا لابسين كلنا ساترين عوراتنا. طيب هل يلزم من كوننا سترنا العورات أن نصلي؟ ما يلزم، ما يلزم. طيب هل يلزم أن لا نصلي؟ لا ما يلزم. هذا هو الشرط. ما يلزم من عدمه العدم، ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم لذاته. طيب اكتب هذا السؤال. عرف الشرط لغة. عرف الشرط لغة واصطلاحا ومثلي له. عرف الشرط لغة واصطلاحا ومثلي له. الشرط لغة قلنا العلامة، الشرط لغة العلامة، واصطلاحا ما يلزم من عدمه العدم، ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم لذاته. ما يلزم من عدمه العدم، ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم لذاته. طيب عرفنا السبب وعرفنا الشرط، نريد أن نعرف المانع. ما هو المانع؟ المانع في اللغة الحاجز، يمنع كذا ويحجزه. واصطلاحا ما يلزم من وجوده العدم، ولا يلزم من عدمه وجود ولا عدم لذاته. إذن أصبح عندكم ثلاثة الآن تعريفات، كل عدم وجود وجود عدم عدم وجود. واضح؟ يعني إذن تكرر بعض الكلمات فيه، وبالتالي إذن كما قلنا عندما أحفظ المثال وأفهمه يسهل علينا هذا. يعني في الشرط يعني واضح، أخذتم شروط الصلاة وذكرنا لكم ثلاثة أمثلة. والسبب عرفنا زوال الشمس والملك النفاذ أسباب، والنسب والولاء أسباب، وذكرنا هذا. بالتالي ذكرك للمثال يوضح لك هذا. طيب بالنسبة للمانع، دعونا نأخذ مانع. يعني عند النساء معروف الحيض. أنت الآن مسلمة بالغة عاقلة، ومع ذلك لا يجوز لك أن تصلي. طيب لماذا؟ لوجود مانع. ما هو؟ الحيض. طيب أنت الآن مسلمة بالغة عاقلة قادرة على الصيام، ومع ذلك لا يجوز لك أن تصومي. لماذا؟ لوجود مانع. طيب من هو الذي منع من هذا؟ ما المشكلة؟ مانع شرعي.
الشرع هو الذي منع الحائض أن تصلي وتصوم. واضح؟ هذا هو المانع، الحيض مانع. فإذا ننظر للتعريف حتى نفهمه. هو ما يلزم من وجوده العدم، يلزم من وجود الحيض عدم الصيام عدم الصلاة، ولا يلزم من عدم الحيض وجود الصلاة ولا كذلك عدم الصلاة. يعني المرأة الآن طاهر، هل يلزم من كونها طاهر أن تصلي؟ ما يلزم. الآن في الوقت الحالي مرأة طهرت الآن، هل يلزم لها الآن صلاة؟ لا، ما هو وقت صلاة الآن. فلا يلزم من عدم الحيض وجود ولا عدم لذاته. فبالتالي إذن ما يلزم من وجوده العدم ولا يلزم من عدم وجود ولا عدم لذاته. كالقتل في الميراث يعتبر مانع من موانع الإرث. يعني الإنسان إذا قتل مورثه استئجارا يريد أن يرث فقتله من أجل أن يرث سريعا فإنه يعامل بنقيض قصده، ففي هذه الحالة يمنع من الإرث بسبب أنه قتل. والحيض في الصلاة، فإن وجد القتل امتنع الميراث، وإن وجد الحيض امتنعت الصلاة. وقد ينعدمان ولا يلزم ميراث ولا صلاة. واحد منه قاتل، إنسان نزيه ليس بقاتل ولكن أصلا ما يوجد ميراث، مات الرجل عليه دين ما عنده إرث مثلا، فلا يلزم من كون الإنسان غير قاتل، لا يلزم منه عدم الميراث ولا يلزم منه وجود الميراث، لا يلزم ذلك. قال فهو بعكس الشرط، إذا الشرط يتوقف وجود المشروط على وجوده والمانع ينفي وجوده. عكس الشرط، الشرط لا بد أن يوجد. يعني نحن ماذا قلنا الشرط؟ قلنا ما يلزم من عدمه العدم ولا يلزم من وجوده وجوده ولا عدم. في المانع ماذا قلنا؟ ما يلزم من وجوده العدم، يعني ما يلزم من وجوده العدم. هناك ما يلزم من عدمه العدم، هنا ما يلزم من وجوده العدم، ولا يلزم من عدمه وجود ولا عدم لذاته. فهو بعكس الشرط، المانع بعكس الشرط. إذا الشرط يتوقف وجود المشروط على وجوده والمانع ينفي وجوده. ولكن يتبين لك الفرق بين السبب والشرط والمانع، ولكي يتبين لك الفرق بين السبب والشرط والمانع انظر في زكاة المال. مثلا السبب وجوب الزكاة هو وجود النصاب، ويتوقف ذلك الوجوب على حولان الحول. حولان الحول شرط، وإذا وجد دين منع وجوب الزكاة فهو مانع ذلك الوجوب على القول بأن الدين مانع. يعني مثلا دخول رمضان سبب، دخول رمضان سبب لوجوب الصيام. طيب، ويشترط للصيام ما هو الصلاة، أو نقول قدرة، أو نقول بلوغ. فهذا الآن إنسان دخل عليه رمضان يجد السبب، طيب هل يلزم توفر الشرط؟ يلزم، قد يكون غير بالغ. طيب أصبح بالغ وجد الشرط، يشترط فيه ماذا؟ يشترط عليه الصيام. طيب لو كانت حائض وجد مانع منها. يقول الآن السبب دخول الوقت، دخول رمضان، الشرط البلوغ، المانع الحيض. بالتالي من دخل عليها رمضان وهي بالغ ولكنها حائض، وطبعا لن تكون حائض إلا إذا كانت بالغ، وعلى ذلك ممنوع من الصيام لحيضها، مع أنها في الحيض علمنا أنها بالغ، ومع ذلك لا تخاطب بالصيام لوجود هذا المانع. طيب إذا أنتم يعني كما قلنا فهمت المثال سهل عليكم حفظ التعريفات هذه. الآن 3 تعريفات لا شك أنها تشوش على الإنسان وضبطها فيه صعوبة، لكن لو فهم المثال سيضبطها سريعا. لو فهم المثال سيضبطها سريعا.
يعني لو حفظت أنا الثلاث التعريفات هذه تستطيع أن نميز بعضها من بعض بالمثال. لو قرأتنا لكم التعريفات تستطيع أن تميز بعضها من بعض بالمثال. طيب عرف المانع لغة. اكتب هذا السؤال: عرف المانع لغة واصطلاحا ومثلي له. عرف المانع لغة واصطلاحا ومثلي له. المانع لغة هو الحاجز، واصطلاحا وما يلزم من وجوده العدم، ومن عدمه ولا يلزم من عدمه وجود ولا عدم. ما يلزم من وجوده العدم ولا يلزم من عدمه وجود ولا عدم لذاته. اصطلاحا عرفنا مثلي له مثل الحيض في الصلاة. الحيض يعتبر مانع من موانع الصلاة، ولا يجوز للحائض أن تصلي. فانتهينا بهذا من الكلام على المانع. الآن قبل أن نأخذ الصحيح والفاسد، هل عندكم سؤال الآن؟ اتضح لكم السابق الشرط المانع أم لا؟ إذا كان اتضح لكم الحمد لله نكمل. الآن أنتم عرفتم الشرط، عرفتم السبب، عرفتم المانع، وهذه الأشياء أخذتموها بالفقه. طيب أيضا مر عليكم الفقه الصحيح والفاسد. مر عليكم الصحيح ومر عليكم الفاسد. يعني نقول صلاة صحيحة ونقول صلاة غير صحيحة، يعني فاسدة، وقد تستعمل لفظ الباطل. سيأتي الكلام على هذا. طيب إذن متى نقول هذا صحيح ومتى نقول فاسد أو باطل؟ فما هو الصحيح؟ الصحيح لغة ضد السقيم. يعني نحن مع البشر نقول هذا صحيح وهذا سقيم، يعني مريض. فضد السقيم الصحيح. وفي الاصطلاح ما يتعلق به اعتداد في العبادات، ما يتعلق به اعتداد في العبادات، يعني العبادة يعتد بها. إذا استوفت الصلاة الشروط وانتفت الموانع فالصلاة صحيحة. إذا استوفت الصلاة الشروط وصلى الإنسان بأركانه وواجباتها ففي هذه الحالة صلاته صحيحة. إذا انتفت الموانع، كيف انتفت؟ قلنا لكم يعني مرأة صلت صلاة صحيحة كاملة ولكنها حائض، صلاتها باطلة. لماذا؟ لأن يوجد مانع وهو الحيض. فإذا ما يتعلق باعتداد العبادات يسمى صحيح. قال يعني في المعاملات. إذن حتى البيع يقول بيع صحيح وبيع فاسد أو باطل، بيع صحيح وبيع باطل. فبالتالي ما يتعلق باعتداد في العبادات ونفوذ في المعاملات، يعني أن المعاملة صحيحة تثبت وتنفذ، كأن تقع الصلاة مثلا مستوفاة شروطها تامة أركانها مع انتفاع الموانع ولو في اعتقاد الفاعل، بانتفاع الموانع ولو في اعتقاد الفاعل. كيف
مع انتفاء الموانع ولو في اعتقاد الفاعل. يعني مثلا الآن في العلماء من يرى أن أكل لحم الإبل لا ينقض الوضوء. طب ونحن درسنا في الفقه أن من نواقض الوضوء أكل لحم الإبل، وعلمنا أن فيها حديث صحيح عن النبي عليه الصلاة والسلام سئل أن أتوضأ من أكل لحم الجزور؟ قال نعم. قال أنا أتوضأ من لحم الغنم؟ قال إن شئت. هذا كون قال إن شئت دليل على أن أكل لحم الغنم لا ينقض الوضوء. لكن لما قال في الإبل نعم دل هذا على أن لحم الإبل ينقض الوضوء. طيب الآن جمهور العلماء على أن لحم الإبل لا ينقض الوضوء. لو واحد حنفي من الأحناف لا يرى أن أكل لحم الإبل ينقض الوضوء فصلى أكل لحم الإبل صلى، فالآن هي بالنسبة له صلاة صحيحة لأنه استوفى شروطها واستوفى أركانها، وبالنسبة له أنه لا يوجد مانع يمنع من صحة الصلاة في اعتقاده هو، في اعتقاده أن أكل لحم الإبل لا يبطل الصلاة لا ينقض الوضوء، وبالتالي إذن استمر في صلاته. هذا كما قلنا في اعتقاده. لكن في اعتقاد من يرى أن أكل لحم الإبل ينقض الوضوء في اعتقاده أن هذا الإنسان صلاته باطلة، ولهذا قال ولو في اعتقاد الفاعل كأن تقع الصلاة مثلا مستوفاة شروطها تامة أركانها مع انتفاع ولو في اعتقاد الفاعل، لأن الشرع خاطب ما يعتقد، فإذا اعتقد صحة هذا والأدلة الشرعية بالنسبة له لا يعرفها لكونه جاهل. والله قال لا يسألوا على الذكر إن كنتم لا تعلمون. فيسأل عالم من العلماء فاستوى بأن لا تنقض الوضوء فصلاته صحيحة فيما بينه وبين الله صحيحة. وكذلك البيع. الآن هذا في العبادات، ضرب مثل بالصلاة في العبادات. طيب المعاملات مثل البيع يقع من جائز التصرف. جائز التصرف هو المسلم البالغ الرشيد، جائز التصرف هو المسلم البالغ الرشيد الذي يحسن التصرف في المال. وكذلك البيع يقع من جائز التصرف على مباح مقدور على تسليم مملوك في نفس الأمر. يعني وهذا إن شاء الله سنأخذه في البيع إن شاء الله. يعني في البيع سنعلم أن البيع لا يصح إلا من جائز التصرف، ولا يجب أن تكون السلعة التي يراد بيعها أو التعاقد عليها أن تكون مباحة فلا يجوز بيع الحرام، مقدور على تسليمها فلا يجوز بيع ما يعجز عن تسليمه. مملوك في نفس الأمر، مملوك لمن يريد أن يبيع هذه السلعة، لأنه لا يجوز الإنسان يبيع ما لا يملك. فلو باع ما يظن أنه ملك غيره فبان أنه ملكه صح البيع. يعني إنسان يغتصب أرض وباعها، يغتصبها الإنسان ممن يغتصبها مثلا من والده، أخذ الأرض بالقوة من والده وباعها قبل أن يتم التعاقد على الأرض مات الأب وليس له وارث إلا هذا الابن، أصبحت ملكه الآن. هو ما عرف أن أباه قد مات مثلا، أبوه في بلد آخر، فهو الآن يظن أنه يبيع ما لا يملك، وظن أنه ملكه صح البيع. إذا المعاملات مبنى على ما في نفس الأمر. الآن ما دام أن المعاملة تباع والعبرة بما في نفس الأمر. في نفس الأمر هل هذه الأرض ملكه أو ليست ملكه؟ قلنا نعم ملكه، ولكنه أخذها اغتصبها من أبيه، نقول ما دام ملكه الآن فالعبرة بهذا.
العبرة بماذا؟ بحصول هذا في نفس المعاملة، في نفس الأمر، ما دام أنه عند حدوث العقد كانت ملك له إذا البيع صحيح، لكن عند حدوث الأرض لم تملكها فالبيع باطل لا يصح. أما العبادات فمبناها على ما في اعتقاد الفاعل، يعني لو صلى الإنسان وهو في اعتقاده أنه غير متوضأ، لو الإنسان مثلا معتقد أنه غير متوضأ ومع ذلك صلى، وبعد أن انتهى من الصلاة تذكر أنه توضأ، هل صلاته صحيحة؟ نقول لا. لماذا؟ لأنه دخل الصلاة وهو يعتقد أنه غير متوضأ، وكان الواجب أن يتوضأ، لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ، الواجب أن يتوضأ، وهو فهم له هذا الأمر وتركه، وفي هذه الحالة يعاقب على هذا وتكون الصلاة غير صحيحة، لأن العبادات تكون على ما في اعتقاد الفاعل. طيب لو أن الإنسان يعتقد أنه مطهر وصلى على أنه مطهر وهو في الحقيقة في علم الله هو غير مطهر، صلاته صحيحة، لأنه لسنا نحاسب بما في علم الله، نحاسب بما علمنا نحن. يعني لنفرض أن إنسان هو في الصلاة أحدث، لنفرض أن إنسان هو في الصلاة أحدث، طب لما أحدث الآن أو هو يظن أنه أحدث، يعني حصل له شك، طيب نحن نتعامل مع إنسان يظن أنه أحدث أو يعني يشك في ذلك، نقول له لا تنصرف حتى تسمع صوتا أو تجد ريحا، يعني حتى تتأكد أنه خرج منك شيء. هو يقول أنا ما أدري خرج أو ما خرج، ما أدري، نقول يجب أن تتأكد. طيب قد يعني يعمل بشيء ويكون في الأمر خلافه، نقول هو إنما يتعامل معه باعتقاده هو، وإن كان الأمر خلاف هذا في علم الله عز وجل، نحن لا نحاسب الناس في علم الله، إنما نحاسبهم بما يعلمونه الآن. إذن هذا هو الصحيح وهذا هو الفاسد. الصحيح في العبادات هي التي استوفى الشروط وانتفت الموانع، وفي المعاملات نفس القضية كذلك، فإذا وقعت العبادة على هذا فالعبادة صحيحة يعتد بها، وإذا وقعت المعاملة على هذا فإنها نافذة وصحيحة وينتقل الملك إلى المشتري. هذا الصحيح. أما الفاسد لغة مختل، الفاسد في اللغة المختل، وفي الاصطلاح ما لا اعتداد به في العبادات، ما لا اعتداد به في العبادات كإيقاع الطعام مفروضة قبل دخول وقتها، ولا نفوذ المعاملات كبيع ما لا يملك. هذا إذن هو تعريف أحد عكس تعريف الصحيح. فما يتعلق بالعياذ بالله. أما في الفاسد ما لا اعتداد به في العبادات، هناك الصحيح ونفوذ المعاملات، هنا نقول ولا نفوذ المعاملات. إذن نقول ما لا اعتداد به في العبادات ولا نفوذ له في المعاملات، عكس تعريف الصحيح. الفاسد وعكس تعريف الصحيح. طيب عند جمهور العلماء الفاسد والباطل واحد. عند جمهور العلماء أقول فسد الصلاة أو بطل الصلاة، فسد الصوم أو بطل الصوم صحيح، يعتبران لفظان مترادفان. يعتبران لفظان مترادفان، صح وبطل أو فسد. فالمرادف الباطل
إلا عند أبي حنيفة فيغاير بينهما. أبو حنيفة يغاير يفرق بين الفاسد والباطل، فالفاسد عنده ما شرع بأصله ومنع بوصفه، ما شرع بأصله ومنع بوصفه يسميه فاسد، كبيع مد قمح يمد قمح درهم، الأصل أن هذه كلها بيع جائزة. طيب يقول ويرادفه الباطل إلا عند أبي حنيفة فيغاير بينهما إذ الفاسد عنده ما شرع بأصله ومنع بوصفه. يعني البيع شرع بأصله، وبيع القمح بيع البر صحيح أبيح بأصله شرع، لكن منع بوصفه، إذا وجد فيها وصف معينة تكون ممنوعة. فبيع مد قمح بمد قمح ودرهم هذا ممنوع لوصفه، ما هو كونه ربا. بيع قمح مد قمح بمد قمح، احنا قلنا أخذنا أنه يجب أن يكون في أصناف الربا إذا كانت الأجناس واحدة يجب التماثل والتقابل، يجب التماثل والتقابل. وأما إذا لم تتفق كان سنأخذ نحن هذا في البيع بإذن الله. فإذا الفاسد عندما شرع بأصله ومنع بوصفه. فبيع مد بمد صحيح مشروع بأصله، ولو رفع الدرهم صح البيع. يعني لو بعت مد قمح البيع صحيح، لكن كوني أبيع لك مد قمح أعطيك مد قمح على أن تعطيني مد قمح بدرهم معه وهي عليه كذلك معه مثلا، فهذا هنا لا يجوز. فإذا رفعنا الدرهم يعني قلنا خلاص الدرهم والريالين نرجعها لك، في هذه الحالة صح البيع. إذن هذا هو الصحيح وهذا هو الفاسد. وسنأخذ أسئلته إن شاء الله ونكمل إن شاء الله في لقاء آخر. نسأل الله الجميع التوفيق والسداد، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه. جزاكم الله خير وبارك فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shiny.